شوف يا بردي، راني عيطت لك وراك شافني وانا خممت فيك مليح. دروك انت يا راه عندنا ال recrutement كيما نقولوا هنايا، باللي غادي تخدم عنا، هي مشي عنا، تخدم عندي انا. يا ابراهيم. واه. وهذه اللي رقابت هذا. عاودي انا نعلمها تهدر، خوتها قالوا يهضروا وهي ما واش تهدر. كيف خرجت بكوشه؟ بكوشه، راني نعلمها الظروف تاع المعيشة تاع هنا مع الدجاج، ما راهاش تنافيكيها معاهم كاع. وهذه تاع ضوء ولا؟ ها راك تشوف فيها نوكيا هذه، ها باينة بلي تاع ضوء. وحطيتها مع تاع العرب. حطيتها مع تاع العرب. وانت راك باغي الضوء يتفاهم مع العرب؟ ها العرب ضربهم الضوء كل شيء تفركت. وتخدم واحد الخدمة، هذه خدمة تشرف، هذه خدمة ما انت تكون ناقص، بصح كي تخدمها تسمن تولي مليح. قول لي واش هي؟ معناها تولي الزفاف تاع الدوار. هيا واش راك زعما تهضر معاها ولا؟ انا نعلمها باش تتعامل مع العرب. هذه الدجاجة. وهذه واه. تفهمك. تفهمني. سما انت راك تهضر مع الدجاج. انا راني نهضر مع الدجاج واه. سما راح طارزون جا طارزون واحد اخر. واه. اهدر تشوف. اسمك؟ فاطمة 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 كيسموها؟ فاطمة. فاطمة. واه. هذه الدجاجة قالت لك فاطمة. هذه هي اللي قال لك الدجاجة مسحت رجليها ونسات اللي فات عليها. ايوا روح شوف. ها كي اسمك؟ فاطمة. ايه تهدر واه. هيا هدرها هدرها زيد زيد. عندي انا. زفاف سما. وين حمد؟ نزف normal نعمل نورتينا خدمة شريفه وراك. خاص انت الكماره اللي عندك كماره تاع الزفه. يا ودي نزف لك بالكبيره بالصغيره. شوف تمثلي مليح. البيض هضرها على البيض على ما يتولد. ما هاش تولد يا صاحبي، ما يجبر البيض. وراه تاكله هو. انا يجبر هنا ذاك الاخرين هنا يا صاحبي ذوك. شاه؟ هذا ما يعرفش يولدوا يشربوا ذوك الاخرين. كاشيات. علاش يشربوا الكاشيات يا صاحبي؟ الدجاج تاع راسهم كاشيات. علاش يشربوا الكاشيات ماشي يولد؟ سما راهم داير يضرب على الولادة. ما راهمش يولدوا. تهضر لي مع الدجاج. ايه. تقول لهم انتاج انتاج. قوانين الداخلية تاع الدوار. قبل ما تهضر على القوانين انا عمي نور الدين. واه. انت زفيت لي على الاول. لا هذا انا شربتك الملح، خاص تغلط تخلص. سمعتوا؟ اضم الصف فروج. ايوا ها اختي لمسها قاسم قاسم تحك في قوايمك. ايوا شوف الانتاج شحال كاين دجاج هنا؟ نساء. كاين 16. كاين 16 نستحق 32 حبه تاع بيض الصباح. ايوا شنو لك نجيب لك انا، نجيب لك البيض القرد انا ولا ما نجيب لك انا البيض؟ ايه اسمع تمشي زفه. تمشي زفه. شو القانون في الدوار هنا؟ الاول. الاول تهدر مع امراة راك معلق بالزيتون. يا برد انا خاطرني قاعد نسافر. لا زعل. والو. بلع هاني وصي فيك. دوك انا الدجاج نصرف عليه دراهم اخويا، راه ياكل الخبز راه ياكل البسكوي، ها واش باغي نوكله انا؟ انت باش بالك ديك المعنى اللي قال لك، قال لك الدجاجة تصرف عليها 100 عام ما تعيشكش ليلة. الدجاج والله ما انا معشيتك ليلة. انا شوف خدمتك هذه هي، تحاسبني ب 32 بيضة الصباح و 32 بيض نديروا 31 وحده repos. ايوا باغي نقولهم لك انا دروك. عينك ترمش العين الاخرى راحت. تجيب لي الاخبار كبيرة وصغيره، كاع اللي تسمعي يهضر عليا تخبرني. هيا ها ابراهيم، ها العشاء. ها لا العشاء ها العشاء ابراهيم. وبدل لي هذا البوش انا نقعد انا غير مع الدجاج. انت خدمتك هنا. ها كلاتني القمه الا نبات نحك صاحبي الناس هكذا وانا نبات ها. والو والو بديت مع الدجاج كملها مع الدجاج ابراهيم. اسالني في الليل راني نبات نقاقي يا صاحبي. يلا يسهلك. يا اخي كاع بن نور الدين، شوف الكبيرة الصغيرة الوسطانيه الحقانيه كل شيء من فوق الى رجعت، والله الا كل شيء وصلك. نوصيك على واحد وعزمي مول الفيرما. نزيدك trois jours هنا ونبدلو لك ال poste. اجبرني فروج ولا اجبرني براكه هنايا. هيا صحيح خليني ما نهضر. اللي مكلفني انا قابض الحية هنايا. ماشي انت مول الفيرما. ياه ماشي انت مول الفيرما. وراه مول الفيرما. انا دروك مول فيرما، بوعجمي هو الملك تاع هذا، تاع انا قابض، انا المسؤول. سما انت هو مول الفيرما دروك يا عمي نور الدين، انت هو صاي، انت هو مول الفيرما. ما تبداش الزفه بيا انا، بزف لي دوار. شوف صاي. كاين بوعجمي خليه على الجهة. ما كان لا بو عجمي لا والو، صاي انت وانايا في هذه الفيرما. حماني راه يقعد عند الحيط. ايوا نهضر على حقي يا صاحبي. راك تهضر على حقك، باغي تاكلني ولا بهالك؟ صاحبي الواحد تهضر معايا غير ليلة هنايا تعرف. نبات ليلة مع الجاج نسمع قاقي. ايوا هذه هي. يا ودي قاقي انت، انا قاقيت بكري. وانا قالك خلط روحك مع النخاله يقومك الدجاج. يلا يلعب الشيطان ابراهيم. اودي الشيطان يا صاحبي راش مقابل الدجاج، الدجاج مقابله هنا. عسه قد ما تنجم حية ترى تقولها لي. وكاين واحد راه يدور هنا كي البهلول، هذاك حرز روحك منه. هذاك اللي يدور في الدوار اللي شوية مقرقش من راسه، هذاك داروا خطره واحد المسابقة عالمية تاع الزفافه، بعثنا حنا دار concours عطاوه yacht. جاجتي يا النوارية كل عام تزق لي بيضة، يا جاجتي يا النوارية يا ماما يا شحال نحبو يا بابا وطوش من الكيلو. classa premier في الزفه، عباك شادر زف روحه. ايوا سمعت عمي نور الدين؟ واه. انا غادي نعاون نولي ماشي yacht. يو يو yacht معاك. هيا عمي نور الدين. ها سرحني خليني نمشي كاش ما نزف لك على الصباح دروك. هيا روح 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 اقبض الدوار، روح اقبض الدوار. حوجي فرنسا خرجت وخلت ولادها. يا ماما ويا دجاج شحال نحبو يا بابا وطروت من الله الكيلو، وراني نبغيه راني نبغيه وغادي نقلع لها الريش ونخليه. يا ريدي ريدي يا خويا ولدت روحي ولدي. اش شوف خالتك، اش شوف خالتك. عندها حرفه كاع وادي حرفه يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ايا بلاصتك بلاصتك، اش الله يعطيك الزراع، اش الله يعطيك خدمة، اش انتبه الجميع انتبه الجميع، استعد يا البيض وين راه؟ يا قلب اللي فمك راه بحصل فيا بلي انك انت. اش هي سمعتي؟ اي الرقاد 6 تاع العشية، النواض 4 تاع الصباح، والمقاقيه ما كاش، والبيض بزيادة، سمعت؟ اش هي اش هي اش الله يعطيك خدمي، اش سمعتو؟ ها وكل واحد يرقد روحه من اليوم، الدجاجة روحها والفرنج روحهم، هي اش صار هذه خدمة هذه؟ ديروا لي اضراب على البيض ياه ما تولدوش ياه، انا مني خلقتو وانا نوكل فيكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا وسهلا. ياكم لاباس؟ بارك سيدنا. مليحة؟ راك بخير؟ الحمد لله ولله الحمد. مرحبا وسهلا. الله يبارك فيك. الله يبارك فينا وفيك جماعة. ايوا راك مصطالي يا؟ ايوا يا سيدنا جينا ولقينا وين نحطوا هاد الرميله، ايوا رانا طالق رواحنا الحق. انت منين اصلك؟ من أدرى. الله يبارك. الله يبارك فينا وفيك. وجبت معاك الرملة. ايوا يليق. بصح الرملة هذه لا خليتها هنا دوك يدوها يبنوا بها. يا والله الا بنوا بها. وحتى هذه الا كنديروا لها عشاش ولا كيف؟ هنا راك في الفيرما هذه تعرف. ايوا نعرفك بنفسي يا خاي. مرحبا. بالك ما عرفتنيش؟ مرحبا. انا مول الفيرما. مول الفيرما عروبي وفحله القلب بيده. لا عادي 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 ما تقلق روحك ما والو. قبل ما نزيدو كلمة الا درت فيها جغيمه ومن بعد عاد نكملوا لا. انا مول الفيرما يا الاضراري خويا، وراك شرفتنا بالحضور تاعك. الله يسلمك. انا بروحك خاصتني قهوة هنايا ولا؟ تفضل بعدا. الله يبارك. الله الله هذاك القطع. مول الفيرما هيا، مول الفيرما الزوم راي قاسي. عاود لي شا قلت لي؟ انا مول الفيرما. طاح على ذيك الريحة نتاع البقري. اه الريحة نتاع البقري شميتها. سماك تقول لي انا فايح. لا حاشا ولله، الريحة جينا ونبغيها. ايه ها المشكل هذا تاع الريحة، انا عندي البقرة، عندي الدجاج. جينا. وانا بصفتي انا مول الفيرما، انا نوقف على صوالحي. يليق ندخل عند البقر، يليق ندخل عند الحمير، يليق حتى انا ونبغيها. امال يا سيدي كيف جيت وطلقت روحك هنا ما جبنا حتى حشيره وتجمع فوق الرملة هكاك. يا شوف الاضرار اخويا، يقول لك من تواضع لله رفعه. يا انا من بكري عايش زوالي في مخي، انا با خلى لي هذا الرزق، بصح ديما عايش شغل simple، عايش simple. لا زعما انا قلت زعما شي من خطراش كيما قراينك هكاك زعما يروحوا زعما للهيه هذوك les hôtels هذوك يضربوا دورة لفرنسا نتاع اسبانيا، يروحوا شوية نتاع les hôtels واه هذوك هما les hôtels. حنا ما عندنا les hôtels ولا ما كاينهوش معنا. كل حاجة بوقتها، خطرات راني في les hôtels، خطرات نبات في les auberges، وخطرات نبات في الكراطل، خطرات هكا انا بخير عليا وتبان لي نبات تحت القناطر. الله يبارك الله يبارك. الله نخبرك واحد الخباير. لا كي جيت حطيت هنا قام كاريلي، قام كاريلي البلاصة البلاصة بغاو يدخلوا الشركة. بصح هذه الرزق تاعي هنا واحد ما يكريلكش. يا ودي جا عندي واحد مولا بوشلاغم ديال المشطاج قال لي ندخل معاك بالنش. ايه ايوا انا ما طابش ما حرقش، قلت له ما يكون الا خاطرك، قلت باغي نشارك معاك كاشاتاي، نشربي واحد ليا نخلصه ليا وجوج ليه. سما قلت لي كراولك البلاصة. كراولي يا حبيبي. جيت كي حطيت لهنا قبل ما نفرش هاد الرملة جا عندي واحد بوشلاغم مشطاش قال لي لك تدخل معايا شريك. ماشي مشكل ماشي مشكل، خليها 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 دوك انا ندبر راسي. المهم قول واحد ما يقلقك هنا. الله يقوي خيرك. الله اش غادي نقول لك؟ الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك. امين. انا رحم لي غير الوالد دعي لي. الله يرحمهم ويرحم محمد اجمعين سيدي كيما رحمتنا الله يرحمهم. الله يسقدنا بجنانكم والخير ان شاء الله يلحقاه كيما راك تدير فينا الخير. الله يرحمهم ويرحم امة محمد اجمعين يا ربي. حجب راك ديت لها message يا سيدي. ها الله يبارك في ايامك ان شاء الله. الله يرحمه جعله جعله بالرحمة. هذا الخير هذا ان شاء الله كاع بحول الله يلحقه اجر. امين. الله يرحمهم ان شاء الله يا ربي. نسيتيني وخلاص مانيش نجي في بالك. قلبك قساح ولا من جهتي حجره مخليتني مريض ودوية عندك ماهوش حق منك يا العذراء. Car il existait d'autres façons de se... عيب هذا الشيء منك ولا لا عيب. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. خلاها جريه صالحه الله يبارك. الحمد لله. الله يبارك ما عندنا ما نقولوا فيه. مدوز شوية لا. ايوا ما جايبين مازال ديك العادة نتاع الهيه ومازال ما دخلناش نتاع. لا تبان لي شغل la voix راحت لي. حاجة اللي ما تجيبش عليها ما تحشيهاش كاع كيفاش تخرج. بصح la voix انا دوك كي سرجها خويا فهمني. لا mise à jour بصح ان شاء الله نتكاجبوا نتكاجبوا ما تقلقش شيء. باش نتكاجبوا. ايوا جيتني شربي لي واحد الكاس هاتها يا سيدي. ما يكون الا خاطرك يا سيدي. كاس الاولى لا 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 كاس الثاني يا سيدي حبيبي ما جاش. هديني جاني ويلي ويلي ويلي. المهم الاجراري مرحبا. تفكرني يوميا ان شاء الله برادتي. ما يكون الا خاطرك يا سيدي. وهذا نتاع الطيبة d'origine. d'origine. هذا النعناع تاع معسكر ولا تاع بلعباس؟ شم. هذا النعناع تاع سيق ولا تاع وهران؟ والو هذا الروح راه importé جاي من لهيه من اجرار. حاجة من اجرار. من اجرار جايبها معايا، ما راكش راح حشمان شوية ثاني، هو حشم شوية. انت شحال عندك ملي جيت هنا؟ ايوا ماش غادي نقول لك، انا حتى راه عندي هنا شحال من شهر، شحال من يوم. شحال من شهر وهذا مازال ما جبالش. لا هذا بالارضيه. تتمسخر بليا ولا دارها في ال congé؟ لا هو يشد كي الجمل يصبر. يصبر. صوالح نتاع شحال راك يصبروا. هيا خليك نخلص ولا؟ يا ودي اش تخلص؟ الخير اللي راك جارح فيا والله يرحم المرحوم. خفت نخلصك كي تجيهم لك جاك اللي شكروا. انا المهم باطل. الا كاين شي حاجة راهي بيناتنا والشر ما شاء الله. هيا تهلا. كون الا خسرك. هنايا والريح ما يقيسكش. الله يعطيك الخير. عينك ميزانك. الله يطول عمرك. بارك الله فيك. ماشي زعما باغي نقول بلي انت جفاف ولا، اسمح لي على قول ما علينا شي. جني كي خوك. ما يكون الا خسرك. ولا شفت كي شي حاجة شي هكا دايرة ولا خبر. راني هنا. parce que الا بغاو يحسبوا كيما يبغى يحسبوا. اللي بغى يحسب يحسب. يحسب كيما يبغى يحسب. يشطلو. رجلي la voix تاعي، رجلي غير la voix تاعي. غير جيت وحده وغادي تولي كلشي كيف كيف. الطيارة رايحة، هادي كاش وزير راه مdéplacé. يا ودي واش من وزير؟ هادي راهي تزعت بزاف. هادي ما تكونش غير حد من جوج. شد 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 ما شاء الله. لا هادي راني نشوف فيها الطيارة تاع الرئيس. والو تاع الرئيس ما تجيش يلحش كاع هكاك. مشى هادي جا تاع الرئيس كنشوفوا لي موتار موراها. والله لا تقتل. هي راهي في بلوك. هيا بقيتك على خير. في الامان. مرحبا وسهلا. يا خويا. وين كريم. في الامان. هيا. مول الفيرما روبي وفحلة، القلب بيده ماشي كحلة، نتمشى بنيا على شلل الفاني، امرو عليه انا بالعاني، بسببهم اليوم راهي يعاني، راح زمان النية وراحوا ناسو، قلوب اليوم كاع. هاك لحاوها الليلة ودي اجبد باش تنحيها له بال pince. ها نحيلو. درسها ولا طابلة بالدم. حي هذا عند dentiste ولا عند من؟ dentiste هذا؟ لا. شكون؟ لكن قتلاه. قتلاه. هاك تاع الطريق غير بشوية، هاك تاع علاه درت وركبت. سوق بشوية غير بشوية غير بشوية. افريني كاين stop. علاه تحرق ال feu rouge؟ بابا هذا jeu. كيف بابا jeu تعلم jeu نيشان. بصح راني نشوف فيك هاد اليامات راك شغل تنرفيت شوية، بديت تنرفا. لا هاك بديت تنرفا، كنت عاقل. غير خير ان شاء الله. ما كان والو. على ما تعرف تاع الدودة. تاع الدودة. الدودة هكا. خاش الدودة جاي من التراب، التراب اللي راني في الفيرما. انا كي نهود الفيرما تحت معمره دود، الدجاج ياكل دود. هادو ماشي ملاح لي جاو ولدي. كيما علاه بصح تلعب؟ شكون اللي قال لك العب هكا؟ ماما. ماما واش قالت لك؟ قالت لي لعب تولي. صح. افريني نهضروا كي الرجال دركا. افريني اش قالت لك ماماك؟ قالت لي لعب هذا ال jeu تولي. افري احبس لي بلع فمك انت. هذا اللي راه يهضر بلع عليه فمه. واش قالت لك؟ قالت لي لعب هذا ال jeu تولي تضرب وكاع. باش تولي تضرب؟ تضرب صحابك ولا باباك ولا شكون؟ كي زعما واحد هكا يحكمني ولا. يا باغي تردك عنيف، سما راك باغي تولي شغل عنيف، تولي شغل منافي. وعلى بالك كي تنرفا ماشي غير ولدي، تولي تكرهني. عباك بها. هاو دوك انت راك تقتل normal وتشوف الدم وكل شيء وتفرح. وفي الليل ما كتنوم والو؟ ما تنوم لا دم لا والو. قلبك صايب بدا يبرد. على بالك؟ على بالك بها. كيفاه؟ شوف انت عزيز عليا. وانا نبغيك وما نبغيش نعيط عليك. حبس ال jeu هذا، الله يحفظك. توعدني ما تجيش تلعب هاد ال jeu؟ ماشي صحة، وبعد نعاود نلعب في الدورة عاود بخلاص. يا ودي هذا حنا بكري ما كناش نلعبو هكا، حنا كنا نلعبو النيبلي. النيبلي كنا نلعبو تاع المشماش، كنا نلعبو les jeux تاع بكري كنا غاية. نتوما فؤادكم ماهاش مليحة ولدي، شنو هذيك تاع الحوت الازرق شنو دار؟ ها؟ هذاك ما مش نلعب. وتلعباه على بها هذيك اليوم مثلا نجيب لكم الحوت تقولوا لي لا نخافوا منه. ها نلعب الحوت الازرق. ها شوفوا لي، تروح تلعب طلعت ترقد. هي ساعدي ولدي يروح يرقد. دير لي play غير باش نشوف انا المستوى تاع الحرب وراه واصل. دير لي تشوف. هي اطلع الدار وكي نجي معاك راقد. اطلع مرض. يا روح يا حبيبتي، ها استنى، اصبر اخويا اصبر، والله ماني طالعك يا ربي سيدي. اروح جمع démarrer لي وعاود démarrer، غير démarrer لي، عطيها لي هكاك. ça y est روح démarrer رقد روح. عاود حبست هذا الحبوبه، هذا الباص تاع اللي مكسرهم يديروا. ها ويلي، ها شو، ها هود جري اضرب. ها تستاهل. الشح يا ربي يفوت فوق الكار كاع. شبا يدير. ورا تاعي يعيط، لما راه يعيط هذا.